حبيبي. الو. ايوه. مرحبا. اهلين وسهلين. كيفك؟ كيف صحتك؟ شو اخبارك؟ والله اخباري مثل اخباري. شو عم تعمل؟ والله قاعد اتفرج على التلفزيون. والله ما في شيء، هيك حبيت اسلم عليك. بس هيك؟ مين انا؟ ايه؟ بدي اقول لك مين انا. مين؟ ايه؟ مين انت؟ لا هيك اشتقت لك، كيف ايامك؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله رب العالمين، شلونك انت؟ ليك انا رقمي طلع عندك. ايه؟ بس تخلص حاكيني. خلال عليك ولا بدي حكيك؟ يعطيك العافية. اهلين يا روحي. ها؟ هيك لا رقم كان على كل عندي. انا ولك مرتك اللي حكت معي هلق يا جزمة. ايه حتى ما صار يحكي منه. ها؟ ما يحكي مين؟ قد جهنم بتعلق راسك. منك علي انا. ها؟ حيوان. حيوان قص اختك، انا حيوان يا أخي، حيوان. حيوان. قص اختك، انا حيوان يا اخي. ها؟ حيوان. حيوان ابني، قص اختك. قص اختك، انا بدك اخرب. حيوان في قص اختك. ليه قص مرتك جوز منيوكي؟ والله لا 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 اخي قص مرتك. انا بدك اخر شرموطة. يلعن قص مرتك، لا تعطيني عم تحكي مع العالم يا جوز منيوكي. قص اختك. كل خير انت. لك انا بدك اخر يا ابن المنتاكي. يلعن دينك. فيك قص اختك اخو منيوكي. يلعن قص مرتك. خرب قص اختك. انا حيوان يا ابن الحيوان. لا انا ابو قص اختك من والله انا عم ديك لعن قص لك. انا العلوية. الو. وين؟ مرحبا. اهلين. كيفك؟ يا ابو ملعون قص اختك. اخبارك؟ لعن روح ابوك يا شو عم تعمل؟ لك يا قاري ليش انا عم بهدلني لك من تاكي؟ والله ما في شيء، هيك حبيت. عم يلعن روح ابوك. شو اخبارك؟ خلايا عليك وعلى الاخبار اللي انت شو اخبارك؟ يخرب بيتك موقعك وما اشركك انت شو شو اخبارك؟ يخرب بيتك اذا في اوقع منك يا قحطة شرموطة. شو اخبارك؟ لعن دينك اذا فيك دين. شو عم تعمل؟ لا تجهنم. لا والله ما في شيء، هيك حبيت اسلم عليك. الله لا يسلمك، لا بغى تسلمي. لعن روح ابوك.